كنسرق وكنعيش دارنا، ما كندير بهم حتى شي حاجة اخرى، كنعيش بهم غير دارنا. بقيت على بحال هكاك بحال هكاك. صافي بابا خرج من الحبس، بقات الحياة بحال ما هكاك اخويا حمزة، ما نكذب عليك ما والو، ما تبدلتش، عاد ما تطورت وتدهورت وليت غادي بهذاك العنف. كنت كنشفر فهمتي بواحد الطريقة ما كيشوفنيش حتى هذاك اللي ديت ليه. يا ربي تسمح لي صراحة ديال الله، انا ديما كيألمني ضميري على داك الشيء ملي كنتفكرو. انا كيألمني ضميري ملي كنتفكر داك الشيء. قلت لك كنت ما كيشوفنيش هذاك اللي كندي ليه، هذاك الشخص اللي كندي ليه ما كيشوفنيش. صافي بقيت بحال هكاك معيشة دارنا. هي فين تلاقيت مع هاد ولد الناس، هذا ولد دربنا فهمتي، وتنمشي تندي لدارنا داك الشيء فهمتي، كنقسمو ناكلو نجيبو. كانوا كيسولوك في داركم ملي كتجيب هاد الفلوس؟ دارنا كانوا عارفين، دارنا كانوا عارفين، صافي كانوا عارفين وكانوا قابلين بداك الشيء فهمتي ولا لا. كلينا وبقينا كنشربوا في داك الشيء. صافي شوية تصاحبت مع هاد السيد اللي تزوجت به، تصاحبت معاه، بقيت غاده في هذاك ال domaine، ماشي حبست ما نكذبش، بقيت غاده واحد المدة فهمتي، لدرجة عاش معايا حتى هو منها. لكن هو واش كان كيشفر معاك ولا كنتي غير انت اللي كتشفري يعني مثلا كتصرفي عليه مثلا؟ هو كان كيتسناني وانا كنمشي نشفر، هو ما كيمشي معايا ما والو، بحال هو ما عندوش كنعطيه انا، ولا ما عنديش انا ما مشيتش درت هذيك الحاجة تيتقاتل هو ويعطيني بحال هكاك. بقينا حملت معاه، وليت كنشوف الدري غيتزاد بلا وراق، وانا طراو ليا مشاكل وتعذبت وقاسيت فهمتي، ما بغيتش داك الدري تا هو يتكرفس يعاني بحالي. صافي بديت كنقول ليه ولد الناس شوف راه خاص الدري يطلع حلال راه حشومه وهادي، بديت كندخل ليه ديك الفكرة الصح لراسو. حنا ديك الساعة كنريحو في واحد القهوة، الناس اللي كيعرفونا راه كيعرفونا، كنريحو في واحد القهوة، قلت ليه لابد نديرو الوراق للدري، كي تزوجتي بيا كي ما تزوجتيش بيا المهم تعطيك نيه. قال لي صافي هكاك. بقينا شوية وليت كنمشي لمحكمة الاسرة كنسول على راسي، عطاوني الوثائق اللي غنجمع. ديك الساعة هادشي فاش حملتي انت مع هاد السيد هذا، مازال ما تشديتي في الحبس، مازال كتشفري؟ مازال كنشفر فاش حملت مع داك السيد. يعني لحد الساعة مازال عمرك تشديتي في الحبس؟ باقا ما تشديتش في الحبس، انا جاية. صافي مشيت كنقاد في الوريقات الوثائق، مع بديت كنقاد فيهم شو سبحان الله العظيم، مع دفعت للدري باش تخرج لي الحالة المدنية تشديت. شنو السبب ديال الشده الاولى؟ السبب ديال الشدة الاولى هو السرقة. حصلتي؟ كيفاش حتى حصلتي؟ كنت غاده في قصاريه، حليت واحد الماستاك، جبت البسطام وهي تحصلني، طلبتها ما بغاتش، صافي ما شدوني، مشيت ضربت شهرين. نسولك واحد المسالة، يعني حنا كنعرفوها مغاربة، يعني انا ماشي كنقلل منك ولا شي حاجة، ولكن هذه حتى وحدين اخرين باش يردوا البال منا وما يجربوش هادشي. اش كيحصل الشفار وسط الناس؟ الصراحة فاش كيحصل الشفار وسط الناس واحد الحراج كتحسي به ما كيتصورش بنادم، اي واحد يدير فيك ما بغى حقاش واجب عليه هذيك الساعة انت بين يديهم، حقاش دايرة الغلط ديال علاش تاكلي العصا. يشنقوا عليك ديك الساعة، يشنقوا عليك، يكرفصوك، يبهدلوك، يقدروا يحيدوا لك ديالك فهمتي، كيما بغيتي حتى تدي لهداك الانسان يديروا لك. كنطلب من الشباب ديال اليوم وبنات اليوم وكاع اللي مرافق معاه شي واحد غيدير طريق خايبة، كنصحو نصيحة اخويه، اختك الصغيرة كتقول لك هاد الهضرة هادي، حاولوا ما تمشيوش مع شي وحدين اللي غيضروكم في المستقبل ديالكم ولا في الحياة ديالكم. وكنقول لكم نصيحة اخرى، تبعوا الميمه الحنينه وسمعوا الهضرة، حقاش انا ملي مشات لي امي تكرفص بزاف. يعني كانت الوالدة ديالك كانت على الاقل توريك، وكانت تما حمزة بزاف، حمزة بزاف، حقاش انا مني ولدت على الاقل مني ولدت نفيسة راك عارف كتكون معتانيه بهم. انا نضت على 3 ايام، نضت كنصبي الحوايج، ما عرفتش نعقد حتى راسي، ما عرفتش نلبس، بزاف ديال الحوايج الصراحة لا يحرمكم من الوالدين وصافي والله. واخا نسولك عائشة واحد المسالة، يعني حصلتي في هذاك السوق ولا ديك القصاريه في ديك اللحظة اللي كتشفري شديتي الشدة الاولى، بشحال تحكمتي؟ انا مشدودة غير شده وحده، تشديت تحكمت بشهرين. مني مشيت للحبس اخويا حمزة بحال كنت غنضيع، كل ما كنتش انا بنت الناس وعندي واحد النقطة بيضة في قلبي. ربي شاف فيا، ما غاداش نقدر نخرج من السطيه، نقدر يطراو ليا بزاف ديال الحوايج. الحمد لله مشيت للحبس ما ضربت لا لحمي لا والو، الحمد لله، فهمتي؟ حقاش عقلي زوين، واخا انا كانت عندي ظروف لاش خرجت داك الشيء. كون لقيت الام الحنينه اللي غتنوض مع الصباح وغطيب لي الفطور وغتصيفطني للمدرسه، ما غنضطرش نمشي في هذيك الطريقة اخويا حمزه. يعني ديك شهرين ديال الحبس كي دازت عندك؟ يعني واحد العالم دخلتي ليه اول مره، ديك الساعة شحال كان عندك من عام؟ كانت عندي 17 عام، كنت باقا صغيره. دخلت جاتني bizarre، فهمتي؟ خشيت مولفه كدور، مولفه الفلوس اكثر، مني ما لحق عليا حتى واحد، حتى داز واحد الشهر عاد باش ولاو كيجي عندي با. يعني دابا انت ملي كنتي كتشفري، كنتي داكشي كتجيبي يعني كدوري معاهم، تاكلوا تشربوا فيه كما قلتي ليا، ونهار تشديتي حتى حد ما دالك القفه؟ حقاش السبب اللي خلى، انا ما كنكذبش، السبب اللي خلى الدار ما يجيبوش ديال القفه، حتى هما ما عندهمش باش يجيبوها. انا اللي كنت كان، فهمتي؟ ولا هما ما عندهمش. انا فاش كنت كنريح كنبدا نبكي وتنقول علاش ما جاوش عندي، علاش الناس كيجيو عندهم والديهم، علاش هادي، وانا كنت كندير داكشي على قبلهم. وهادي تنقول عاوتاني لا، ما فهمتي، ما تحكميش عليهم، انت عارفه الوضعية كي دايره، عارفه البير وغطاه، بلا ما تبقاي تقولي حقا ولا هادي، خبيها في قلبك وربي راه كبير. والحمد لله ربي كبير، مني خرج تبدلوا فيا بزاف ديال الحوايج اخويا حمز، بزاف ديال الحوايج. شنو تبدل من هذيك الشده؟ تبدلوا فيا بزاف. كنت كنكمي في الزنقه، حاولت نحيدو. كنت كنعمر مع شي دريات شي دراري، هضرتي كانت كثار من هكا، كنت في واحد الطريقة ما تصوراش، بزاف بزاف. انا كنقول كنريح دابا مع راسي وتنقول حمدتك يا ربي وشكرتك، فهمتي؟ على كل حال. يعني ديك الشهرين اللي دوزتي وسط الحبس يعني فحال بدلاتك. هذيك الشهرين خديت منها عبره، عبره كبيرة حمزة خويا، فهمتي؟ لدرجة دابا نقدر نضارب، ما نقدرش ندير شي حاجة باش ما نوصلش لذاك القنت. ولكن عندك شده اخرى على المضاربه؟ لا، ديك الشدة ماشي ضاربت، ولكن خرجت ما قاعدة في هذاك النهار. خرجت براءه. اه، خرجت براءه في ذاك النهار، حقاش ما دايرة والو. يعني قلتي لي ملي دوزتي هاد الشهرين ديال الحبس على قبل السرقه، واش رجعتي للشفره؟ لا، عمرني وما عمرني ندور بها. وصراحة حاجة الناس كتبقى ديال الناس، واخا تعيش بها ما عاد شناو، تمشي بها دير ما عاد شنو، في الاخر ما غيبقى عندك حتى شي حاجة من داكشي. يعني هذيك الشهرين اللي دوزتي تفكرتي دوك الناس اللي شفرتيهم، حسيتي براسك يعني بقى فيك الحال على داكشي اللي درتي؟ اه، بقى فيا الحال، ولدرجه تلاقيت مع دريات زوينين وناس زوينين وخلوني نصلي واحد 15 يوم، وبحال تخشعت فيها وبحال ألمني ضميري بزاف. ما نكذبش عليك، وربي كبير الحمد لله. واخا ملي خرجتي كما قلتي داركم الا ما جبتيش ليهم انت ما كاينش اللي يجيب لهم، ملي خرجتي كيفاش لقيتي الحاله، كيفاش لقيتي الوضعيه، باش عشتي انت؟ مني خرجت لقيتهم مأسفين بزاف، فهمتي؟ واحد الناحية لدرجة لقيت غير الناس اللي شارين لدارنا الحولي، فهمتي؟ كيصوروا ولدي فوقو وجابوا لي التصويره باش زعما حنا معيدين وهادي، ما قالوش لي الناس اللي شراو.